السلام عليكم. معكم الدكتور مراد يزيد، اخصائي في امراض النساء والتوليد. موضوع اليوم هو العقم عند الزوجين. اسباب العقم عند الزوجين هو مثلا كاين لو نيفو سوسيو ايكونوميك، سيتادير هاد لي برودوي شيميك، هاد العولمه، هاد لو مود دو في، لو ستريس، كلهم سي دي فاكتور اللي ولاو تيزيدوا لنا على هاد العقم برمي الاسباب ديال العقم. ولكن الا جينا نحلوا الاسباب ديال العقم غنلقاو عند الرجل وعند المراه. نبداو عند المراه، لان مثلا كما تنعرفوا الرحم كاين الكرون لي ترومب دو فالوب وكاين المبيض. دونك الرحم تيكون اما ان فيبروم كبير و تي كومبريمي هذيك البلاصه ديال لو بيبي، اما تيكون ان بوليب، واحد اللحمه في قلب الوالده حتى هي ما تخليش لامبلونطاسيون دو لا غروسيس، ولا تيكون قنوات فالوب تيكونوا مبوشين، مثلا مبوشين اون جينيرال. مثلا تتكون ان تيبركيلوز، هذاك المرض السل اللي يضرب في الصدر، تيقدر يجي البنات باقيين صغار وما تيبانوش، تجي غير شي سخانه خفيفه وداك الشيء، ومن بعد ما تنديوهاش فيهم، ما كاينش هذا على لون. فاش تكبر السيده باش نديروا لا غاديو ديال الكرون هذا، تلقاو بان لا تيبركيلوز هي بارمي دي كوز، ولا لي زانفيكسيون مثلا ميكروب دي كلاميديا دي ميكوبلازم ممكن حتى هما ساغوطونتيو على لي ترومب دو فالوب. ودي فوا كاين دي ترومب دو فالوب ولا قنوات فالوب بوشي كونجينيتال زياده، دونك ما تتكونش مثلا من الاول هاد تيكونوا مبوشين. ولا تيكون مشكل مثلا ديال المبيض، تيكون سواء تكيس المبيض ماشي سبب ديال العقم، تاخر ديال العقم غنهضروا عليه من بعد، ولا تيكون انسيفيزونس اوفاريان بريميتيف، سيتادير هذا المبيض ما خدامش من الاول، سيتادير كاينه زياده من الاول. ولا تيكون مبيض مثلا كاينين دي كيس اللي كبار اللي ما تيخليوش مثلا الاباضه دار كل شهر مثلا. من قبل كنا تنساو الرجل، لان شحال من السيدات طلقات وهذا جوج المرات تيطلقها، جوج المرات جوج العيالات ثلاثه، ولكن في الاخر تلقاو بان الرجل حتى هو المشكل. دونك هنا ما كاين واحد التجاوب اكطوالمون ديال الرجال، حتى هما ولاو يساهموا مثلا فاش يجيو للكونسلطاسيون تيديروا لو سبيرموغرام الحيوات المنويه، لان بعض المرات تلقاو الحركه ديالهم قليله، ولا تلقاو لو نومبر ديالهم قليل، ولا تلقاو هذوك الحيوات المنويه المعوقين، هذوك لي مال فورمي اكثر من لي نورمال. دونك تيكون واحد لو روتار دو كونسيبسيون، سيتادير روتار باش تحمل السيده. وبعض الحالات ما تلقاو راه راجل وما تلقاوش الحيويات المنويه كاع، وتلقاو هذاك لو ليكيد سيمينال ما كاين، ولكن الحيويات المنويه ما كايناش. دونك في هذه الحالات نهضروا على النساء. دونك الحلول مثلا تيكون واحد العلاج، مثلا السيده مثلا عندها كره كبيره اللي كومبريم مثلا لوندوميتر، خصها تحيد. مثلا كاينه ان بوليب لحمه في قلب الوالده، خصها تحيد بار جراحه، بار سيليوسكوبي ولا بار اسيروسكوبي، بار لازر، سي ميو باش تبقى لا كاليتي ديال الوالده مزيانه. فاش يكونوا لي ترومب قنوات فالوب تنديروا مثلا لا غاديو ديال الكرون تلقاهم بوشين، هنا ممكن نديروا عمليه ديال اللازر باش نحاولوا نحلوهم. هنا سا ديبون على لا كاليتي ديال لي ترومب، واش دير العصا بزاف ولا لا. تنحلوهم سا سي سير تيتحلوا بار لو لازر، غير هما كما تنقول ديما ان هذيك لا ترومب دو فالوب بحال لي غاي دو تران، لا كانت ان غاي ما خداماش راه لو تران ان بو با مارشي، سيتادير حتى هذاك الحيوات المنويه باش يطلعوا القنوات فالوب باش يتلاقاو مع البيضه، سيتادير لوفوسيت ديال لا فام، وعاد باش يجيو الرحم تيكونوا غاديين فيكيلو تيحبسوا، اما ما تيجيوش اما تيحبسوا. مثلا في هاد لا ترومب دو فالوب هي فاش تكون هذيك الحماله كما تنقولوا الحماله في القرن. ولكن كاين بعض المرات المبيض اما تنديروا واحد لو بيلون هرمونال، تنشوفوا لا ريزيرف اوفاريان، هذا الخزان ديال المبيض، لا كان طالع بزاف وكان تيكيس المبيض تنعطيو ان تريتمون، لا كان مثلا ناقص خصنا نعطيو ان تريتمون ديال لي ستيميلاسيون دو لوفيلاسيون ولا لي انجيكسيون. ديك الساعه نهضروا مثلا ابري لو تريتمون ميديكال ولا في لا فيكونداسيون. اما عند الرجل مثلا اذا كانت غير الحيويات المنويه لو نومبر ولا لا كونتيتي ولا لا كاليتي، تنديروا ان ايكو تيستيكولار باش نشوفوا واش كاين هذوك العروق مبوشين ولا واحد لا فاريكوسال. لا كانت فاريكوسال كبيره تنشوفوا مع لي غولوج باش يديبوشي لنا باش يتريتي لنا هذيك لا فاريكوسال. وفي الحالات مثلا تنعطيو ان تريتمون ميديكال باش يقويو لنا مثلا الحيوات المنويه ولا الحركه باش يكون النتيجه من بعد مزيانه. اما في حالات مثلا فاش ما تيكونش، ولينا تنشوفوا بزاف هذه الحالات، هو ان الرجل راه
عنده لو ليكيد في السبيرم ديالو، ولكن الحيوانات المنويه ما تيخرجوش، دونك تيبقاو في الفولات. هنا كاين واحد هنا لقاش ولينا تنشوفوا بزاف هذه الحالات، وممكن ننصحوا الاباء مثلا فاش يكون ان اونفون في الصغر ديالو عنده واحد ليكتوبي تيستيكولير، مثلا عنده الفولات ديالو طالعات، وهذا من الاحسن خصهم ينزلوهم يرجعوا بلاصتهم في ان ناج شويه بريكوس، باش ماش هذيك السخونيه اللي تيبقاو في لابدومين تتاثر على الحيوانات المنويه. دونك خص نتابعوا بزاف لي بارون اللي عند الاولاد ديالهم في الصغر، ولا بعض المرات يكون الرجل زايد تيستيكيل دو بتي تيستيكيل، مثلا فولات صغارات ما فيهمش لو سبام. كاينين دي زوريجين جيوغرافيك في المغرب اللي تنشوفوهم بغالب الاحيان تيكون عندهم هذا المشكل. وبعض المرات يكون الراجل اللي تيستيكيل راه مزيانين ولكن ما تيخرجوش. هنا هو هذاك الحل اللي العلم جا دابا تيحل لنا هذه المشاكل ديال العقم ديال الرجل، هو تنهزو لي غولوج تيهز، تتكون كورديناسيون بيولوجي، يكون لابوراتوار دو بيولوجي، تنهزو واحد الكاروت ديال لو تيست ديال لي سبرماتوزويد، و لو ميدسان بيولوجيست يقلب على لي سبرماتوزويد فاش يلقاهم، تنديروا لهم لا كونجيلاسيون، وعاد باش ديك الساعه من بعد تنبداو التلقيح مع السيده ديالو. هاد لو موتيف دو كونسلطاسيون ديال العقم اكطويلمون ولا تيشكل واحد 60% 50% 60% ديال لي كونسلطاسيون دو تو لي جور. il y a le stress, donc le côté psychologique très important, c'est-à-dire c'est tous السيدات ولاو تيتزوجوش ان اج جون مع الخدمه مع هذا، دونك ابخي ان اج دونك اون فوا تيتزوجوا تيولي لو ستريس. دونك تنحاولوا نغاسيرون باسكو لو كوتي بسيكولوجيك نفساني مهم بزاف، ما خصهاش يتستريساو بزاف. و او بو دو 3 موا 4 موا تلقى لو كوبل ولا السيده جايه تكونسلتي انه حنايا gynécologue ما تنهضروش على لا ستيريليتي ولا لو روتار دو كونسيبسيون ابري ديال 18 موا ا 24 موا، ولكن في لي مارياج طارديف داكشي السيده ابري 6 موا تيبداو بانيكي وهذا. دونك من الاحسن تنمشيو ولي غاسير وتمشيو كما تنقولوا دقه دقه، تنقلبوا على لي كوز ديال واش فيمينين واش ماسكيلين. اي دي فوا ما تلقاوش لا كوز فيمينين لا ماسكيلين، تيتسموا دي ستيريليتي ايديوباتيك. السيده تقول وانا ما عندي والو، الراجل تيقول انا ما عندي والو ما حملناش. مي علميا كاينات بعض المرات دي ستيريليتي ايديوباتيك اللي ما لها ما تيحملوش. هنا هي الحلول اللي جات من بعد هو دابا ديال التلقيح. اللي نهضروا مثلا على التلقيح، كاين التلقيح الصغير والتلقيح الكبير. التلقيح الصغير هو لانسيميلاسيون، هو تنعطيو السيده واحد دي ميديكامون باش يكبروا لنا البيضه بحال اللوفيلاسيون في الاباضه، وتنجيو في وقت الاباضه الراجل تيعطي الحيوانات المنويه في اللابوراتوار اون لي تريت، تيعطيونا هذوك لي ميور سبرماتوزويد وتنديروا لانسيميناسيون تو كور، سيتادير غير تنديروها في الوالده بحال ان رابور كور سيركويتي. دونك تندوزو في الوالده، وهادو مالوغوزمون تيكونش النتيجه دائما. دونك بور دير او جون سيتادير الفو دي طونتاتيف، كاين اللي تتحمل المره الاولى، كاين اللي ما تتحملش من المره الاولى. مالوغوزمون كاين هذا الكوتي سا نو بوز ان بروبليم بور لي كوبل او بور لو ميدسان. غير هاد لي زانسيميناسيون تو كور هادو خصنا نتاكدوا من لي ترومب قنوات فالوب. ما يمكنناش نديروا انسيميناسيون بلا ما يكون لي ترومب سون بيرميابل، لحقاش شحال من مره تلقاو دي دوسي بان كانوا دي زانسيميناسيون ولي ترومب ما عمرهم تيتشوفوا، وتلقاو بان دي ترومب كانوا بوشي، ما يمكنش تنجح لهم لانسيميناسيون. دونك خص داكشي يكون سيونتيفيك وعلمي، والكمال على الله. ديك الساعه المهم ليسونسيال هو يدير داكشي علمي، وربي راه هو تيعاون. اما التلقيح الكبير هو لا فيكونداسيون ان فيترو ولا ليكسي، اما تتكون ان كوز فيمينين ديال المراه مع عندها المابيت شويه ناقص، ولا تيكون ان كوز ماسكيلين سيتادير ديال لي سبرماتوزويد، ولا دي فوا ما تتكونش لا كوز لا ديال لا فام لا ديال لوم سيتادير هذوك لي ستيريليتي ايديوباتيك. دونك التلقيح الكبير لا فيف تنعطيو دي زانجيكسيون لا فام. كاين ديفيرون بروتوكول كور بروتوكول لون، كل واحد والتجربه ديالو، كل طبيب والتجربه ديالو، كل كا لو كا واش مرا واش كبيره واش صغيره في السن ولا هذا. لو بيت هو نكونوا نغوكيي لو ماكسيموم ديال البيضات ديال لي زوفوسيت، باش لو جور دو لا بونكسيون يكون عندنا واحد العدد اللي كبير، باش نديرو افيك لو ميدسان بيولوجيست يدير لا فيكونداسيون مع لي سبيرم ديال لو ماري، سوا لو سبيرم كما قلنا اللي كان كونجلي، ولا لو سبيرم اللي تيتعطى لو جور ديال لا فيكونداسيون. هنا من بعد 2 ولا 3 ولا 5 جور تيكون واحد دي زومبريون اللي ترجعوهم في الرحم ديال السيده، ومن بعد
تنعطيو ان تريتمون كومبليمونتير وتنتسناو واحد 10 15 جور باش نشوفوا النتيجه من بعد. كاين اللي تيتسائل واش التلقيح 100% ولا لا. اللي نقدروا نقولوا للسيدات بان ميم الدول الاوروبيه ولا لوكسيدون ولا الامريكان ان 25 30% ديال لا ريوسيت، غير هي خصنا نكونوا اونيت في لو ريزونمون سيتادير سيونتيفيك حتى تندوزوا البيضه السيده في الرحم ديالها، وديك الساعه الكمال على الله، ديك الساعه تتكون النتيجه. ولكن كاين نتائج، كاين حتى هنايا في المغرب كاين دي بون لابوراتوار، كاين دي بون ميدسان، دونك بزاف ديال مثلا كاع اللي في الناس في اوروبا ولا في اسبانيا ولا الايطالي ولا فرنسا تيجيو مام تيديروا التلقيح في المغرب، باسكو ديجا لو بري ميم سي على المغرب سي شير، ولكن لو بري سي لو ميديكامون كي شير. اما الطبيب ولا اللابوراتوار ولا هذا ما كاينش ان مارج اللي زعما الرباح اللي كبيره نورمال، مي لي ميديكامون سا كوت شير، و كوم il n'y a pas de couverture sociale pour l'instant على لي ميديكامون، دونك تيبقى شي شويه غالي على الطبقه اللي ما عندهاش. النصائح اللي ممكن السيدات ولا لو كوبل اللي تيقلب على لي زونفون هو ان لو كوتي بسيكولوجيك تري امبورطون، خصهم يديستريسيو وخص تكون عندهم واحد الثقه ويمشيو بشويه بشويه بلا ستريس، اون جينيرال اي حاجه عندها الحل، و تمشيو بواحد النصائح وتكون كونسلطاسيون بريكوس ثاني، ما خصهمش يجيو بكري وما خصهمش يتعطلوا بزاف ثاني، باش مثلا حتى فاش يكون ان تريتمون ادوكا تندوزو il y a des بلان A بلان B بلان C، دونك تنشوفوا كل كوبل اشنا هي لا سوليسيون اديكوات ليه، وديك الساعه فاش ما تكونش ان سوليسيون لي ناتوريل ديك الساعه تيكون التلقيح.